فكرة المعرض هي الأخطار العديدة يلي بتتعرض عليها الآثار، يلي هي المناخ، الإهمال، النسيان، وكمان التدمير والحروب والاحتلال. وبعلبك هي كمان كانت يعني من أهم الرمز يلي فيه بحضارتنا اللبنانية، ومشان هيك نقينا هالمحل وقمنا بهالمعرض.